الدعم. ننتقل الآن إلى التمرين السابع من السلسلة، وهو تمرين حول النشاط الأنزيمي وعلاقة البروتينات بالنشاط الأنزيمي. بالنسبة لهذا التمرين نموذج لتمرين ثاني وفق استدلال، أو نموذج لتمرين ثاني بجزئين، وفيه مجموعة من الأسئلة الخاصة بالنشاط الأنزيمي، وفيه فكرة مهمة جدا لابد من التطرق إليه. نبدأ الآن بتمرين. تلعب الأنزيمات دورا فعالا في حياة الكائنات الحية، هذا مفروغ. بعض الحالات المرضية تعود، وبعض الأمراض المستعصية تعود لغياب أنزيم. إذا غاب أنزيم ما يقع في إشكال اللي هو مرض معين. نظرا لتخصصه الوظيفي ولإبراز العلاقة بين الأنزيم وتخصصه الوظيفي. قبل ما نبدأ نهضروا على التمرين نقترح عليك الوثيقة التالية، الجزء الأول وبعد مرور الجزء الثاني. تبع معي الآن. أول شيء نبدأ به كيقول مصطلح الأنزيمات تمتاز بتخصص وظيفي. سبب ماذا؟ هذا السبب يعود لماذا؟ البنية الفراغية. صح. أهم شيء في الأنزيم كان الأنزيم كامل سلامته بسلامة ماذا؟ موقعه الفعال. معناتها الآن نظرا لخصائص ماذا؟ الموقع الفعال. نظرا لخصائص الموقع الفعال. وش هو الموقع الفعال الآن؟ تعريف الموقع الفعال. تعريف الموقع الفعال جزء ماذا؟ أو عفوا مش جزء وإنما نقدر نقول أحسن تجويف صغير من الأنزيم مكون من عدد ماذا؟ قليل من ماذا؟ من الأحماض الآمنة. رغم كبر حجم الأنزيم إلا أن هذا التجويف لابد أن يكون صغير. واحد. ثانيا مكون من عدد ماذا؟ قليل من الأحماض الآمنة. رغم قلتها مقسمة إلى مجموعتين. المجموعة الأولى مجموعة التثبيت. المجموعة الثانية مجموعة التحفيز. مجموعة التثبيت في ماذا يكمن دورها؟ تعمل على تشكيل ماذا؟ روابط ماذا؟ انتقالية مع مادة التفاعل. روابط ماذا؟ انتقالية مع ماذا؟ مع مادة التفاعل. هذا يعطينا النوعية تجاه مادة التفاعل. مجموعة التحفيز تعمل على إتمام وش؟ التفاعل. تعمل على ماذا؟ إتمام التفاعل، وهي تعطي النوعية تجاه نوع التفاعل. إذا بالنسبة لنا الآن الموقع الفعال يكسب ماذا؟ الأنزيم ماذا؟ وش من نوعية؟ نوعية أيوة مزدوجة، أي نوعية تجاه مادة التفاعل بتدخل نظرا لمعطيات مجموعة التثبيت، ونوعية تجاه ماذا؟ نوع التفاعل نظرا لتدخل مجموعة التحفيز. صح. أول واش قال في السؤال؟ نوع الوثيقة هو تبرز البنية الفراغية لأنزيم الليزوزيم، اللي هو أحد الأنزيمات البالعات الكبيرة البالعة أو الأنزيمات الهاضمة الفعال الذي يفكك جدران الخلايا البكتيرية. لأن قلنا بعض البكتيريات لا يمكن مقاومتها خارج إلا بتدخل البالعات
الكبيرة نظرا لوجود أنزيم الليزوزيم والذي تفرزه الخلايا في مختلف سوائل الجسم. خلاص؟ ما هو نوع التمثيل المستعمل في هذه الحالة؟ أيوة، تمثيل الأحماض الأمينية كما ذكرنا سابقا تمثل بثلاث نماذج: نموذج الكرة والعود، نموذج العود، والنموذج المكدس. دور نموذج الكرة والعود إظهار الجزيئات والروابط، العود إظهار الجزيئات والروابط، المكدس إظهار الحجم والبنية العامة. في حين أن البروتينات كونها مكونة من أحماض أمينية تمثل بنفس نماذج تمثيل الأحماض الأمينية: كرة والعود، المكدس أو العود. ولكن هذه النماذج الثلاث لا تسمح بإظهار عناصر مهمة جدا وهي البنيات الثانوية ألفا وبيتا، الحلزنة والطي. هذه البنيات لا يمكن إظهارها إلا باستحداث نموذج رابع خاص بمن؟ بالبروتينات. وش هو النموذج؟ نموذج الشريط. لاحظ، نموذج الشريط يظهر باللون الأحمر ماذا؟ البنيات الحلزونية، ويظهر باللون الأصفر البنيات الوريقية، كما يساهم في إظهار مناطق الانعطاف. إذا النموذج الممثل أمامي الآن هو نموذج الشريط. نكتب الإجابة. النموذج الممثل إذا واش قلنا؟ النموذج الممثل هو نموذج واش؟ الشرط. ونموذج الشرط. السؤال الثاني واش كان؟ ما هي بنية هذا الأنزيم مع التعليل؟ مع التعليل. بنية ماذا؟ ثالثية. لماذا بنية ثالثية؟ سلسلة واحدة وتظهر فيها البنية الفراغية للأنزيم وهي ثالثي. التعليل عبارة عن سلسلة واحدة تظهر فيها مناطق ماذا؟ تظهر فيها مناطق انعطاف. تظهر فيها مناطق انعطاف. بالنسبة للجزء الموالي الآن، السؤال الثالث: توجد عدة أنزيمات طافرة. وش معنى طفرة؟ معناتها خلل على مستوى المورثة، خلل على مستوى المورثة. ليزوزيم 35 وليزوزيم 124، حيث أن الطفرة نتج عنها استبدال. لاحظ، الطفرة غادي تكون واش؟ إما بقلب، إما بإضافة، أو حذف، أو استبدال. إذا هنا استبدال أحماض أمينية 35 و124. مع أن التسمية جاءت بناء على ماذا؟ ونظرا لماذا؟ موقع الخلل. موقع الخلل 35 لأنه تم استبدال الحمض الأميني 35، معناتها نظرا لوجود طفرة على مستوى هذه الثلاثية على مستوى الأديان الخاصة بهذا الحمض بالأحماض الأمينية أخرى. بس هذه الأنزيمة وجد أن تتبع النشاط أنزيم 124 اللي هو الطفرة الأولى يعمل بنفس كفاءة الأنزيم الطبيعي. لاحظوا معي، هذا وش سطر؟ بنفس كفاءة الأنزيم الطبيعي رغم وجود خلل واستبدال لحمض أميني على مستوى الرقم 124، ولكن بقي الأنزيم يعمل بشكل طبيعي. وش معنى؟ المرادفات. لا، استبدال. خلاص، استبدال. كون جات مرادفات كما قال زميل، شا قالت؟ مرادفات. لو كان جات مرادفات تتغير الرامزة ولكن يبقى نفس الحمض، بالتالي لا تظهر أثر الطفرة، لا يظهر أثر الطفرة عند حدوث طفرة ولكن ينتج عنها مرادف. خلاص، لما ترمز نفس الحمض لا،
هناك استبدال الحمض صح. بينما 35 نشاطه ماذا؟ منعدم. على واحد طفرة واحدة صارت 35 واحدة صارت 124 تاع 124 باقي انزيم عادي رغم وجود خلل. تاع 35 واش صار؟ نشاطه منعدم. اش معناتها؟ الفكرة وش هي الآن؟ ما هي الفكرة المطروحة الآن والمراد إظهارها من التمرين أو من هذا الجزء من التمرين؟ مستوى تأثير الطفرة. مستوى تأثير الطفرة. أعطي توضيح أكثر. واش تقدر تقول؟ الموقع. واش بالموقع؟ موقع أثرت فيها الفعال. معناتها الآن لما نقول 124 أين الخلل؟ الموقع. 124 بقي على حاله. موقع التحفيز. تفضلي مسلم. في الانزيم طفره بعيد عن الموقع الفعال. بعيد. تفضل يوسف. بعيد عن الموقع الفعال. كاين خلل في البروتين، كاين تغيير في احد الاحماض اللي هو 124 ولكن هذا التغيير ولا صح حادث بعيد عن الموقع الفعال. في حين 35 في الموقع الفعال. معناتها يا اما في مجموعه التثبيت يا اما في مجموعه التحفيز. لما ذكرتي مجموعه التثبيت نفس الشيء. إذا كان الخلل في مجموع الأحماض الأمينية تاع مجموعة التثبيت شيء يصرى؟ لا يتم تشكيل معقد وبالتالي لا يتم التفاعل. إذا كان الخلل في مجموعة التحفيز يتم تشكيل المعقد ولكن لا يتم التفاعل لأن هي المجموعة المسؤولة عن إتمام التفاعل. معناتها الآن أي خلل على مستوى المجموعتين يعطل من ماذا؟ من عمل الأنزيم. معناتها الآن هذا 135 أو 35 نشاطه منعدم. لماذا؟ لأن الخلل أو الحمض الأميني الذي استبدل إما من مجموعة أو من مجموعة التحفيز. أما 124 بعيد تماما عن الموقع الفعال. إذا نجو الآن للتفسير. وش كان السؤال؟ فسر. والتفسير هو إعطاء الأسباب العلمية بدقة. إعطاء الأسباب العلمية بدقة. إذا وش نقدر نقول الآن؟ ليزين 124 بقي نشاطه ماذا؟ طبيعي رغم واش؟ وجود تغيير في الحمض الأميني 124 بسبب طفرة وراثية لأن هذا التغيير بعيد عن ماذا؟ عن الموقع الفعال. نجو الآن لي شحال؟ ليزيد ماذا؟ أو ليزوزوم عفوا ليزوزوم 35 انعدم ماذا؟ نشاطه بلس لأن التغيير الذي حدث على مستوى السلسلة البيبتيدية بسبب الطفرة أدى إلى تغير حمض أميني من مجموعة التثبيت أو من مجموعة التحفيز لمن؟ للموقع الفعال لمن؟ للأنزيم. للموقع الفعال للأنزيم. خلاص؟ إذا هذا فيما يخص الأسئلة للجزء الأول. يلا الآن خلاص نمر
الجزء الثاني يتواجد في الأوساط الحيوية، عند الأوساط الخلوية أو الأوساط الداخلية التي تعمل فيها الأنزيمات، سواء كانت في الأوساط الخلطية اللي هي الدم واللمف أو في الأوساط ماذا؟ الخلوية الداخل. مركبات كيميائية تدعى المثبطات. وش قال هنا؟ مثبطات. مثبطات لماذا؟ مثبطة لمن؟ لنشاط الأنزيم، تعيق عمل الأنزيم، تعيق عمل الأنزيم. احنا عندنا فكرة على أحد المثبطات سمينا التكامل، هذا وش هو؟ تكامل، أحد التكاملات الخاصة اللي ذكرناها. تفضل. التكامل التنافسي. معناتها كاين تنافس، معناتها المثبطات تنافس ماذا؟ مادة التفاعل على الموقع الفعال على مستوى الأنزيم. إذا قال يكون تنافسي أو لا تنافسي، والتي تعمل على تغيير حركة التفاعلات الأنزيمية. وش معنى تغيير حركة التفاعلات الأنزيمية؟ تغيير حركة التفاعل وش دير؟ وش معناتها؟ تغير من نشاط الأنزيم، تقلل من نشاط الأنزيم. تمثل وثيقة تأثير نوعين من المثبطات على النشاط الأنزيمي، ونحاول تغيرات السرعة في غياب المثبط. اثنين، في وجود مثبط بتركيز ضعيف وتركيز قوي. مثبط اكس ومثبط اي. مثبط اكس والمثبط اي. شكل لاحظ الآن لما كان في غياب المثبط، واش كانت اكس؟ واش كانت السرعة؟ كانت سرعة تطلع، خلاص؟ تطلع السرعة. لما تخلي المثبط واش صرا؟ السرعة واش؟ نقص. وهنا نقص. إذا شو طلع؟ بتدخل المثبط اكس شو صرا؟ واش صرا؟ تناقص سرعة النشاط الأنزيمي. كان استقرار في النهاية ولا كان تسارع؟ في الأول كان عندنا وجود منحنى واحد، لما صعد المنحنى ثم استقر، دليل على واش؟ استقرار المنحنى دليل على واش؟ عندي بي اي ثبت سرعة قيمة عظمية. لماذا؟ تشبع كل المواقع الأنزيمية، الفعال الأنزيمي. فهنا ثاني شصرة لما كان عندي بدون مثبط كان تزايد في الاستقرار. هنا واش كان عندي؟ تناقص في السرعة، ولكن يرجع من بعد واش؟ الثبات. معناتها منا هنا في كل الحالات عندي واش؟ تشبع للمواقع الفعالة في الحالات الثلاث، سواء بوجود مثبط أو بغيابه. أما هنا في 2 و 3 دخلنا في حالة التشبع؟ لا، ما دخلناش في حالة التشبع. ما دخلناش في حالة التشبع. إذا أنا عندي نوعان من المثبطات، إكس و إيكغيك. السؤال واش كان؟ حلل نتائج واش؟ تأثير المثبط إيكغيك. كتحليل اش عندي؟ 1 2 3 في غياب المثبط واش عندي؟ واش كان عندي؟ زيادة في السرعة، زيادة كبيرة ثم تثبت، خلاص؟ من بعد في وجود المثبط بتركيز ضعيف نقصت السرعة ثم الثبت، وبزيادة التركيز شو صار؟ زيادة نقص السرعة ثم الثبت. ماذا نستنتج الآن؟ لما زاد تركيز المثبط شو يدير المثبط؟ إيكغيك يقلل من سرعة النشاط الأنزيمي في أو في النشاط الأنزيمي. من هنا التحليل نكتب التحليل مع بعضنا. يلا إذا نفس المراحل اللي ذكرناها وش هي؟ تعريف الوثيقة، مناقشة الوثيقة، والاستنتاج. يلا نكتب الآن التحليل. تمثل الوثيقة تغيرات ماذا؟ سرعة
النشاط الأنزيمي بتغير ماذا؟ تركيز المثبط Y في الوسط، حيث نسجل ما يلي: في غياب المثبط تزايد في سرعة النشاط الأنزيمي ثم استقراره عند قيمة أعظمية. إذا هنا لاحظت واش التشابه. واش نقدر نقول الآن بقوسين اللي هو الدلالة؟ شنو نقولوا الآن؟ أنه هنا النشاط الأنزيمي دليل على ماذا؟ على النشاط الأنزيمي كده واش به؟ طبيعي، صح. في وجود المثبط، في وجود المثبط واش عندي النتيجة؟ كلما زاد تركيز المثبط Y في الوسط قلت سرعة النشاط الأنزيمي. معناتها واش نقدروا نديروا؟ واش نقدروا نقولوا الآن؟ المثبط واش يدير؟ المثبط Y يقلل من ماذا؟ من سرعة النشاط الأنزيمي. استنتاج: بعد كل تحليل لابد من استنتاج. شنو الاستنتاج تاعنا الآن؟ إذا المثبط Y واش يدير؟ يقلل من سرعة النشاط الأنزيمي. إذا المثبط Y يقلل من ماذا؟ سرعة النشاط الأنزيمي. هذا بالنسبة للسؤال الأول. شاهدنا بالنسبة إلى الآن أثناء ما نجد الإجابة بعض التلاميذ ما يكتب بين قوسين اللي هو البعض يقصد به ما يدل هو نفس اللي غادي يكتب في الاستنتاج. هنا وقع التلاميذ في مشكل، قالوا لازم يعاود التكرار، هذا يتفادى التكرار تاع الخطأ. لا، نفس الكلام اللي غادي تقوله بدل غير الصياغة، تقدر تبدل الصياغة بسيطة. خلاص نفس الكلام تاع مما يدل يكتب في استنتاج. احنا ما قلناش مما يدل، كنا نكتبوا بين قوسين لتفادي مشكل أن الدلالة تقصد التفسير أو غير ذلك. خلاص؟ إذا هذا بالنسبة للمعطيات تاعنا. نجيو للسؤال الموالي. واش كان السؤال الموالي؟ اقترح فرضية تفسيرية لمن؟ لتأثير المثبط. شو قلنا عن الفرضية؟ باش نحلوا الفرضية وين للجزء الثاني. لحل الفرضية نروحوا للجزء الثاني. بالنسبة للجزء الثاني موجود أمامنا، لاحظ معي الآن الجزء الثاني. لاحظ الجزء الثاني. إذا انتبه معي الآن بالنسبة للجزء الثاني. لاحظ معي مليح الوثائق. إذا قدرنا نحل الجزء الثاني معناتها قدرنا نقدموا الفرضية. اقترح فرضية واحدة. مبدئيا فرضية واش تقول؟ أنه شنو يدير الأنزيم؟ شنو دير؟ لما قللت من سرعة التفاعل في كلا الحالتين، لاحظ معايا إكس و إيكغيك. إكس و إيكغيك. لما جينا لإيكغيك واش طلع بالنسبة للسرعة؟ نقصت. بالنسبة لإكس كذلك السرعة نقصت. معناتها الفرضية الآن أن كلاهما واش يدير؟ يقلل من سرعة النشاط الأنزيمي. كيفاش يأثر؟ كيف يؤثر؟ شرح معي Y و X. لاحظ Y و X. هنا هل X وين ثبت؟
واش هو هذا؟ هذا هو الموقع الفعال. تبع معي واش هو هذا؟ الموقع الفعال. اكس وين تبقى؟ بعيد عن الموقع. صحيح، بعيدا عن الموقع الفعال. صح. لما ثبت اكس بعيدا عن الموقع الفعال، تفضل. ايوه، هنا وصل تغيير من بنية الموقع، يبني الموقع الفعال. لما تغير بنية الموقع الفعال واش حدث؟ وصل عدم تثبت اس. الركيزة ما ثبتتش، الركيزة ما ثبتتش. معناتها الآن الأنزيم موجود في الوسط ولكن ما قدرش ماذا؟ يقوم بالعمل. على هذا الأساس لما درسنا المنحنى هذا ما وصلناش إلى حالة واش بالنسبة ل 2 و3 إلى حالة التشبع. معناتها الأنزيمات أصلا ماهيش تخدم، لا يوجد عمل الأنزيم. لا يتم تفاعل. أيوه، معناتها هل المادة إكس تنافس مادة التفاعل على الموقع الفعال؟ تنافس ولا ما تنافسش؟ إذا هذا نسموه التثبيط لا تنافس. لا تنافسي، مثبط ولكن ليس تنافسي. في حين إيجاك شكل تلاحظ على تنافسي. لاحظ معي، لو الموقع الفعال لما دخلت المادة إيجاك وين دخلت؟ الموقع، سواء في موقع كامل ولا في جزء من الموقع الفعال. لما ثبتت في الموقع الفعال، إذا تثبت إيجاك في الموقع الفعال، معناتها إيجاك واش هيدير؟ تنافس ماذا؟ اس على الموقع الفعال. شكون يقول لي الآن هل هذه الفكرة تفسر الفكرة هذه علاه وصلنا لحالة تشبع؟ شكون يقول لي علاه؟ السبب علاه هنا ما وصلناش للتشبع وهنا وصلنا للتشبع. صرات كذا. معناتها المادة إيجراف بزيادة تركيزها شو يصرى؟ يزيد عدد الأنزيمات المعطلة. احنا قلنا سابقا أنه سرعة التفاعل الأنزيمي تحدد بتركيز ماذا؟ في الوسط الأنزيم. معناتها الآن وصل كل ما زادت المادة إيجراف عدد المواقع الفعالة أو عدد الأنزيمات المعطلة يزيد. معناتها كان عندي 100 توصل التشبع ولا توصل ل 100 توصل التشبع. المادة التركيز الأول حبس لي 50، 50 راه معطل تنافس قاعدة 50. معناتها السرعة شنو؟ بدأت تنقص على حساب 50. ومن بعد كي زدنا قاعدة 20، معناتها السرعة راهي تزيد على حساب 20. ومن بعد كي يكملوا 20 هذو يتعمروا يدخل في حالة التشبع. في الحالة الثانية لما يتعمروا هذو 50 يدخل في حالة التشبع. عكس الحالة إكس أنه أصلا الأنزيم ما يخدمش. إذا هذا واش هو؟ تنافسي وهذا واش؟ لا تنافسي. إذا واحد تنافسي والثاني لا تنافسي. إذا واش نكتب الآن؟ المثبطات. إذا واش نقولوا؟ الفرضية. المثبطات إكس و إيكغيك. المثبطات إكس و إيكغيك تثبط ماذا؟ النشاط الأنزيمي وتقلل من سرعة التفاعل الأنزيمي، حيث أن المثبط واش؟ إكس واش نقدر نقول عليه الآن؟ ينافس مثبط إكس مثبط إيكغيك ينافس الركيزة على موقعها الفعال. والمثبط ماذا؟ إكس شو يدير؟ لا واش يدير؟ لا يثبط، لا ينافس عفوا
لا ينافس الركيزة على موقعها الفعال ولا يثبط الأنزيم 100%. السؤال ما قبل الأخير وش كان؟ تأكد من صحة ماذا؟ الفرضية حسب معطيات الوثيقة. إذا هذه الوثيقة اللي أعطاها لي وش يدير؟ تأكد ولا ما تأكدش؟ تأكد. وش تأكد الآن؟ أن المثبط ماذا؟ المثبط Y ينافس ماذا؟ الركيزة على موقعها الفعال، وهذا ما يقلل من سرعة النشاط الأنزيمي لتعطيله لمجموعة من الأنزيمات. المثبط X لا ينافس الركيزة على موقعها ماذا؟ الفعال، وإنما يتثبت وين؟ في موقع بعيد عن ماذا؟ عن الموقع الفعال، ويغير من ماذا؟ بنية الموقع الفعال ما يعطل تثبت الركيزة S وعدم حدوث التفاعل. إذا وش نقدر نقول الآن؟ المثبط Y والمثبط X. Y وش نقول عليه؟ مثبط Y تنافسي. إذا تنافسي. مثبط Y لا تنافسي. هذا وش التمرين؟ هذا أنا بزاف التلاميذ ولو يطرحوا سؤال ما المقصود بتنافسي ولا تنافسي. إذا هذا الفكرة حول سؤال تنافسي والفرق بين تنافسي ولا تنافسي. لازم آخر سؤال. استنتج نوع المثبطات. خلاص استنتجنا على نوع المثبطات وأهميتها، مثبطات على عمل الأنزيم وأهميتها التطبيقية. التطبيقية العملية. خلاص كاين بعض الأدوية تقدم لبعض المرضى على أساس ماذا؟ أنها مثبطات لعمل بعض الأنزيمات لتفادي حدوث مشاكل صحية. معناتها الآن بعض المواد كأدوية تعطى لبعض المرضى، خلاص تنافس ماذا؟ إما تنافس أو لا تنافس. في بعض الحالات تنافس ماذا؟ الأنزيمات على موقعها الفعال وتعطل نشاطها وتقلل من سرعة تفاعلها. في بعض الحالات لا تنافسها الموقع الفعال وإنما تغير بالبنية موقعها الفعال. إذا نكتب الآن آخر شيء الأهمية التطبيقية. الأهمية التطبيقية. أغلب الأدوية تعتبر مثبطات تنافسية. تعتبر مثبطات تنافسية للأنزيمات لغرض التقليل من ماذا؟ من سرعة التفاعل. من سرعة التفاعل أي من نشاطها، لغرض التقليل من نشاطها ومن سرعة تفاعلها. خلاص إذا هذا فيما يخص هذه المجموعة من التمارين أثناء هذه العطلة. نرجو أن نكون استفدنا من هذه المعطيات، ولنا معطيات وتمارين أخرى في حصص مقبلة بإذن الله تعالى.